السلام عليكم ورحمة الله أحبابي أينما كنتم. اليوم إن شاء الله يا ربي غادي نديرو مع بعضياتنا كيكة بواحد المكون كيعطيها واحد اللذة واحد الهشة رائعة جدا. تابعوا معايا الفيديو. ان شاء الله غادي نحتاجو لهاد الكيكه هاد المكونات. صراحه كتجي كيكه غزاله بزاف، والمكون الاساسي اللي هو اتاي. سبق لي وطبختو، يعني بقى لي من الصباح. وعندي كذلك كاس ديال الزيت وكاس ديال السكر الخاشن. عندي 4 بيضات، عندي هنايا 4 ديال البيضات. وعندي كذلك جوج عندي واحد شاصيه ديال فلان ديال الشكلاط. وعندي كذلك جوج شاصيات ديال الكاكاو المر. وعندي جوج خمارات ديال الحلوى على وزن 20 غرام. تقدروا تستعملوا وحده ونصف. عندي هنا قبصة ملح. وعندي كذلك هنا 3 كؤوس ونصف ديال الدقيق الرطب. غادي ناخذ واحد الاناء ان شاء الله يا ربي فاش غادي نجمع هاد المكونات كاملين. صراحه كتجي بنينه بزاف البنات، كتجي هاد الكيكه رائعه جدا، فيها واحد الهش وواحد اللذه لا تقاوم. غادي نخلط 4 ديال البيضات. جربوها البنات ما غاديش تندموا، زوينه، كتجي زوينه بزاف وكتجي بنينه بنينه لواحد الدرجه ما كتصورش. غادي ندير 4 ديال البيضات، وغادي نضيف عليهم كأس ديال السكر. بالنسبه للسكر على حسب الذوق، كاين اللي بغي يزيد كاين اللي بغي ينقص. غادي نخلط البيض مع السكر بالطراب الكهربائي حتى يرجع هذا القوام هذا في اللون الابيض، يتزاد الحجم ديالو، يتضاعف الحجم ديالو ويرجع في اللون الابيض على هذا الشكل هذا كيف ما كتلاحظوا. يعني من بعد ما خدمته واحد 5 دقائق كيرجع لهذا الشكل هذا كيف ما كتلاحظوا معايا. ضاعف الحجم ديالو ورجع في الابيض. غادي نضيف عليه كأس ديال الزيت، وغادي نستمر في الخفق. وغادي نضيف عليه زلافه ديال اتاي سبق لي وكان مطبوخ عندي. بالنسبه للاتاي الا كنتو يعني درتو فيه سكر زايد تقدروا تنقصوا من الكاس ديال السكر، والا درتو يعني ناقص تقدروا تزيدوا من الكاس ديال السكر. غادي نضيف دابا قبصه ملح وكذلك غادي نزيد عليها 2 اكياس من الكاكاو المر باش كيعطي واحد اللون على هذا الشكل. وغادي نضيف كذلك كيس ديال فلان ديال الشكلاط ديال الشوكولا. وغادي نخفق هاد المكونات، نخلطهم بالطراب الكهربائي اولا بالخلاط اليدوي حتى يتجانسوا المكونات كاملين كما كتلاحظوا معايا بشويه بشويه. دابا ان شاء الله غادي نستمر في اضافه الدقيق بالتدريج. نضيف الدقيق بشويه بشويه كيف ما سبق لي وذكرت. عندي هنايا 3 كؤوس ونصف ديال الدقيق الرطب. وغادي نضيف الخميره ديال الحلويات، غنضيف وحده ومن بعد غادي نزيد الثانيه.
دابا ان شاء الله من بعد ما خلطت غادي نضيف الدقيق اللي بقى لي، وكذلك كيس ديال الخميره ديال الحلوه اللي كانت بقات لي، وغادي نخلط مزيان هاد المكونات كالعاده كما شاهدتوا معايا في الاول على هاد الشكل. هانتوما من بعد ما خلطت جميع المكونات كيرجع القوام ديال الكيك ديالي على هذا الشكل هذا. كيف ما كتلاحظوا اللون ديالها كيجي غزال بزاف كما كتشوفوا، يعني كيجي خفيف ماشي قاصح، كيجي خفيف. دابا غادي ناخذ المول اللي غادي ندخلو الفران، غادي ندهنو شويه بالزيت اولا الزبده على حسب، وغادي كذلك نرش فوق منه بشويه ديال الدقيق. تقدروا تستعملوا شويه جنجلان ابيض اولا لوز ايفيلي اولا كاوكاو حتى هو، يعني اي حاجه تقدروا تعملوها في عوض الدقيق اولا يعني على حسب الذوق ديالكم. من بعد غادي نفرغ الكيك ديالي في هذا المول على هذا الشكل هذا، وغادي ندخلو الفران مسخن على درجة حرارة 180 درجة، ومن بعد غادي نتلاقاو ان شاء الله مع الشكل النهائي. اخواتي هذه هي الكيكه ديالي من بعد ما طابت، خليتها بردات شويه وزوقتها، دهنتها بالكونفيتير وزوقتها بالفيرميسيل كيف ما كتشوفوا معايا. انا غادي نقطعها معكم باش تشوفوا كيفاش كتجي من الداخل. صراحه كتجي هشيشه بزاف، الشاي كيعطي لها واحد الطيبه مختلفه تماما على الكيك اللي معتادين اننا نديروه. صراحه كتجي بنينه بزاف وكتجي هشيشه لواحد الدرجه ما كتصورش. هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا على الصوره من الداخل كيفاش كيجي الكيك ديالي، كتجي صراحه زوينه بزاف، المذاق ديالها لا يقاوم. نتمنى انكم تجربوها وان شاء الله غادي تعجبكم وما غاديش تقدروا تستغناو عليها. نبدلوا شويه الكيك اللي كنعملو دائما. اليوم غادي نوجد لكم وصفه فعاله للسعال او لنزلات البرد. صراحه انا ماشي من اختصاصي انني ندير وصفات للعلاج، ولكن هذه الوصفه هذه جربتها انا مرارا، صراحه كتنفعني بزاف وفعاله فعاله فعاله وجد فعاله للسعال او الكحه كيف ما كنقولوا. وكيف ما كتشوفوا معايا بمكونين يعني مفيدين بزاف وذكروا في القرآن الكريم. منها عندي هنايا التين اولا الكرموس، التين المجفف، بعد ما غسلته ومسحته كيف ما كتشوفوا معايا. صراحه هاد الوصفه هذه البنات فعاله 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 وجد فعاله، يعني كما كنت لقيت فيها منافع ما نحطها لكمش. وعندي كذلك الثوم، وكذلك غنستعملوا كأس ديال الماء وكأس ديال زيت الزيتون. تقدروا الا كان عندكم كاس كبير تعملوا نص كاس ديال الماء ونص كاس ديال زيت الزيتون. كناخذ الكرموز ديالي من بعد ما يعني قلت لكم في الاول راني غسلتها ومسحتها، غادي نحاول نقيها نحيد لها داك المنكب اللي كيكون عندها، وغادي نقسمها على جوج على هذا الشكل هذا. الا كانت شي حاجه لداخل كنحيدها حتى كنكمل كاع الكميه اللي عندي، يعني بهذا الشكل هذا كنستمر. تقدروا بالنسبه للكرموس البنات تقدروا تزيدوا في الكميه اولا تنقصوا، يعني العدد اللي كان عندكم د الحبات ديال التين كديروها ديال الثوم، وكذلك كتزيدوا في الزيت وكتزيدوا في الماء. دابا غندوز باش نقي معكم الثوم. غنحيد لها القشره ديال الفوقانيه، يعني طريقه بسيطه وسهله، غير بغيت انني نشاركها معكم حتى نكمل التنقه ديال الثوم، وغادي ندوزو ان شاء الله للمرحله الاخرى. من بعد ما
نقيت الثوم ديالي وكذلك التين، فتحته كيف ما كتلاحظوا معايا. دابا غندوز لهاد المرحلة هادي، غادي نحاول كل حبة عندي ديال التين غادي ندير في وسط منها فص ديال الثوم. غادي نكمل هاد الطريقة هادي في جميع ديال الحبات ديال التين اللي عندي، حتى غادي نكمل الكمية اللي عندي. كيف ما كتلاحظوا معايا غندير في وسط منها الثوم، وغادي نورك عليها شوية بيدي ونحطها في الطنجرة فاش غادي نطيبها ان شاء الله. هانتوما كتشوفوا من بعد ما كملت كاع الكميه اللي عندي وستفتها في الطنجره على هذا الشكل هذا. من الاحسن نختاروا يعني شي طنجره تكون ما كتلصقش. دابا غادي نضيف عليها كاس متوسط الحجم ديال زيت الزيتون، وكذلك غنضيف نفس الكاس ديال الماء، وغادي نغطيها ونحطها على نار مهيله حتى نشوف ان ديك الكرموس طابت ورطابت، وكذلك الثوم اللي كاين من الداخل حتى هو طاب وطلق، يعني الكرموس طلقات المنافع ديالها وكذلك الثوم، وبقى غير يعني الزيت معسل مع الكرموس. انا غادي نحطها فوق العافيه. هانتوما من بعد ما حطيتها على عافيه مهيله بدات كطيب معايا كيف ما كتشوفوا. دابا غادي نقلبها على الجهه الاخرى حتى هي طيب وكذلك ترطب ديك الثومه اللي لداخل. من بعد ما كنحسوا بالكرموس ديالنا طابت وكذلك الثومه طلقات يعني جميع المنافع ديالها، كان دابا انا حطيتها على عافيه مهيله. بعد ما كنحسوا بها طابت كنجهدوا العافيه باش ديك الماء يتبخر ما يبقاش، يبقى غير ديك كاس الصغير ديال الزيت اللي كنا درنا. الماء ما يبقاش تماما، نحسوا بان الماء ما بقاش، يعني يبقى غير ديك زيت الزيتون، وغادي نحيدوها ان شاء الله. من بعد ما طابت الكرموس ديالي كيف ما كتشوفوا معايا يعني حيدتها. يعني واحد النصيحه، لازم ما نديروا هاد الوصفه هذه في طاسه ديال الزاج تكون محكمه الاغلاق فيها باش نحتفظوا. غادي ناخذ ان شاء الله يا ربي مغروفه ديال زيت الزيتون ديال هاد الوصفه هذه، وكذلك واحد الكرموسه تاخدوها في الصباح وفي وسط النهار وكذلك في الليل. تستعملوها مدة 3 ايام، وكذلك اذا بغيتوا يعني تكملوا الوصفة حتى 10 ايام ماشي مشكل، لان الكرموس ما كيوقع لا والو، وكذلك زيت الزيتون لانهم معروفين غنيين عن التعريف، يعني لهم فوائد كثيرة. هانتوما غتشوفوا معايا الكرموس كيفاش طابت وكذلك الثوم كيفاش يعني داب لداخل وطلق جميع المنافع ديالو. نتمنى هاد الوصفة تعجبكم وتجربوها. كنتمنى لكم التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله.